يهدي. يا بيك. مرحبا. لاباس تلاقي؟ ابدا. لك ابدا شبعكم. انت شبك. شو عمركم بحياتكم ما شايفين واحد لابس افندي؟ ايه بدر، يعني من كم يوم ما كنت. وانا كل عمري افندي ولك تركي. وليش هيك شروالك ضيق؟ ولك هذا مو شروال، هذا بنطلون. حبيبي يا عبدر، احكي لي شوف انت وين كنت غاطي؟ شو في؟ شو صاير معك؟ احكي لي عن النموس. والله كنت عند قرايبيني. ايه. بعيد من هون، الله يرحمها توفت خالتي. إيه، الله يرحمها. وبعدين شو صار؟ شو كمان؟ ففتنا قعدنا عند منهم. ايوه. إيه. بقى شو رايكم نروح نشرب لنا كاس الشاي عند مني بالبيت؟ إيه، شو عليك؟ تكي تكي بركة، هذا واحد عامل حاله ابدا. يا لطيف، شو هالفكرة؟ يعني شو الدليل؟ شو العلامة انك ابدرة؟ هات شو؟ شو لك لما شو لك تلكي؟ ابني اسمه بدر. اها.